يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بالسائرين إلى جنات النعيم. موجبات الجنة كما قلنا في حلقات ماضية، الله جل وعلا هو ذو المنة. إن أدخلنا الجنة فبرحمته لا بعملنا، لكنه سبحانه وتعالى جعل هناك محطات لأن يتزود العبد من الإيمان ويغذي قلبه حتى يصل إلى الجنان. وهناك أمراض أيضا أحيانا تفسد على المؤمن جمال طريق الجنة. ولذلك هناك 3 أمراض إذا أصيب بها العبد لربما حرم الوصول إلى الجنة. ومن ذلك مثلا أولا الكبر يقول صلى الله عليه وسلم: من مات وهو بريء من الكبر والغلول والدين دخل الجنة. والكبر مرض قلبي، قال الحبيب عنه: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. لذلك الذي دائما يتواضع ويصبر نفسه مع المؤمنين وعلى المؤمنين ويخفض جناح الذل لهم، هذا قلب يستحق أن يكرم. فإذا برئ القلب من الكبر وتواضع المخلوق للخلق كان ذلك من موجبات الجنة. الثاني الغلول، والغلول عرفها بعض أهل العلم أنها الأخذ من الغنيمة قبل قسمتها اختلاسا، فإن هذا من الغلول، والذي لربما يحرم العبد من الجنة. الإنسان يخرج في سبيل الله مجاهدا لا يريد الدنيا، إنما يريد الآخرة، لكن إذا خرج يريد الدنيا ورأى المغانم التي لم تغصبها المقاسم، يعني ما قسمت، فأخذ منها، هذا تهمة قد تحرم ذاك المتهم جنات النعيم. إذا من برئ من الغلول أي كان قنوعا، كان عمله لله، وأخشى أن يدخل في ذلك تلك الأموال التي يختلسها بعض الناس، فيؤتمن على خزينة ويؤتمن على عهد، ثم بعد ذلك تخف أمانته ويقل دينه فيأخذ ما لا يحل له. كن بريئا من الغلول من كل نوع حتى تصل إلى الجنة. ومن ذلك أيضا الدين، والدين حق الله لا هو حق للمخلوق. كيف الدين يمنعني من وصول الجنة وهو حق المخلوق؟ لأن الله جل وعلا جعل الحقوق التي بين عبده وبينه مبناها على التسامح، يسامح عباده، لكنه جل وعلا إذا انتهك المخلوق حق مخلوق مثله فأخذ ماله ولم يرده وهو قادر ويماطل، والحبيب يقول: مطل الغني ظلم، فإنه لو كانت ميتته شهادة في سبيل الله فإن هذه قد تحرمه الجنة. فكن بريئا من الدين وتخفف من الدين، وإياك التساهل في أخذ أموال الناس وأنت لا تريد أداءها، فإن ذلك قد يحرمك الجنة. هنيئا ثم هنيئا لمن برئ من حقوق الخلق فلا دين عليه إلا لله جل وعلا، يموت يوم يموت
ومن موجبات دخول الجنة له براءته من الدين. إذن البراءة من الكبر، البراءة من الغلول، البراءة من الدين موجب من موجبات الجنة، وإلى موجب آخر في مكان آخر، فإلى هناك. الحمد لله، شعبة من شعب الإيمان تبلغ الجنان، وهذه الشعبة عمل قلبي، من جمل الله حياته بها عاش على ضفاف السعادة في الدنيا، لأنها من الإيمان، والإيمان في الجنة. الحديث عن الحياء، وقد يستغرب البعض: الحياء يوصل الجنة؟ نعم، يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه، قال: الحياء من الإيمان، والإيمان في الجنة. ما المراد بالإيمان في الجنة؟ أي أن الإيمان طريق يوصل إلى الجنة، ولذلك الحياء هو الخلق الذي يدفعك للفضائل ويرفعك في سلم الإيمان. الحياء يتولد عندما يقارن الإنسان نعم الله عليه مع تقصيره في حق ربه، فينكسر العبد ويزداد إنابة وإخباتا وتوبة. ولذلك تجد أن الحيي إنه رجل دائما يتوارى عن كل رذيل من الأخلاق، ويتجمل بأخلاق أهل الإيمان. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم عن الحياء: الحياء خير كله. وفي حديث آخر قال: الحياء لا يأتي إلا بخير. وتلاحظون أننا في زمن أحيانا نشعر أن الحياء هناك من يخاتله ليسرقه منا، هناك من يريد أن ينزع الحياء من قلوب ومن وجوه المؤمنين والمؤمنات، حتى يكون الواحد منهم لا حياء عنده، لا من الله ولا من خلقه فتجده يجاهر بالذنب، تجده لا يردعها الحياء من الله، مع أن العبد والله إن العبد الذي يتذكر أنه لن يستطيع أن يعصي الله إلا بنعمة من الله أن يستحي. يا أخي، لو أعطاك إنسان شيئا من أمور الدنيا لاستحييت أن تخالفه، لأنه صاحب منة وصاحب عطية وأكرمك وأعطاك. الله أعطاك الحياة، أعطاك الله جل وعلا كل النعم التي أنت ترفل فيها، فكيف تعصيه بما أنعم به عليك؟ كيف تعصيه جل وعلا بما وهبك؟ ولذلك الحياء يأتي في اللباس، يأتي في الوجه، يأتي في الأخلاق. ولذلك بعض الناس حتى في الخلوة يستحي من الله. كان من السلف من لا يغتسل قائما حياء، وبعضهم لم يرى عورته حياء، والبعض عياذا بالله لا حياء في وجهه. إذن الحياء موجب من موجبات الجنة، وسبب من أسباب الجنة، وسبب لدخولها. فهنيئا لأهل الحياء، وعلى الآباء والأمهات أن يربوا أبناءهم على الحياء. لا أقول الخجل في الرجل يعيبه، أما الحياء فإنه خير كله. ولما أتى رجل ليناصح رجل في الحياء أمر الحبيب الناصح أن يكف، فليس هذا شر بل هو خير كله. اللهم ارزقنا حق الحياء يا رب العالمين. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة
فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.